اللي رحل مننا غاب من بعد موته صرت إنسان ثاني فاقد لإحساسي مع كل الأعصاب من بعد بياكم وياكم أعاني وأحبس دموع العين ذي كان سكاب قصيدة كلمات الشاعر هيثم علي عبد الله الأدور أبو همام من أهالي حبيش جبل خضراء قرية الصافية تعزية بعد وفاة أبوه المقبولة بإذن الله كما يشكر أخوانه فوزي الشيخ فوزي وفتحي وجلال وأعمامه وجميع الأصدقاء والأقرباء الذي وقفوا بجانبه يقوم بالأداء الشاعر فايز أبو شمس شارك مع سعود أبو خليل عبد الفرحان وبليقع زياد مع ثيات تسهيلات الفايز دمع
فايز ابو شمس على هاتف 7216490970111150490490.